والله إلي تقريبا شي ساعة ونص ناطرة، وتكاسي ما فيني اطلع، صار في سلم شارفة وتكاسي مستحيل اني اطلع فيها بعد ما رفعوا البنزين، بتعرفي انت. بيجيك هلا ذاك الشاب والله افي نفط. من وين افي نفط؟ و20 لتر و50 لتر اللي يدفوا العالم فيها بالشهر. مش نص ساعة، مش في تكاسي أفي، روح يطلع التاكسي. يعني ما مطلع التكاسي قليل، يعني الأجرة غليت، يعني أجرة التكاسي بيطلع باصات نقل داخلي أرخص، وهذا صار لي شي ساعة. أثر على كل شيء، على المواطن، سعر التاكسي كل المواطن عم يدفع، يعني أي سعر بيرتفع المواطن هو اللي يدفعه. أثر على كل شيء، على السرافيس، أثر على التكاسي، أثر على المواصلات، على الطلاب، كل شيء. والله صار لي شي نص ساعة، مثلي مثل حال كل الشعب كله ناطر. اللي أثر عدم الرقابة المرور والتموين، اثنين هن السبب الفوضى كلها. السبب لأنه في تنظيم وفي مراقبة على الخطوط، كانت الأمور أيسر من هيك. والتكاسي كل واحد يطلع على كيفه، ما في حل يعني، لأنه في إثبات ضمير كبير بالبلاء، كبير كثير. يعني أنا معاناة يومية، هي معاناتي أنا والشارع كله. يعني كنا نطلع بس بعد الغلا ما خرج. لا والله ما خرجت تطلعي بتاكسي، الأسعار غالية، يعني صار لي ساعة كنا ناطرة على سرفيس، ما في كمان. ما فيك تطلعي بتاكسي، مضطرة انت بدك تروحي على دكتور بالليل كذا، ما فيك، كله عم ياخذ على كيفه، شيلك عن سعر البنزين. عرفتي كيف؟ كله ما مأمن، ما كذا، عم نجعبيه حر، كيف متوفر حر؟ ما انه متوفر انه نظامي مثلا. عرفتي كيف؟ على الغلا والله اثر كثير سعر البنزين على الغلا، لانه بالاصل نحن يعني غلي اول مره، ما كنا نطلع بتكاسي، وغلي المره الثانيه على الخالص، صرنا عم نمشي مسافات اطول والحقيقه عم نتعب بكل شيء. هو الله يستر ما يطلع المازوت، هون مصيبه. يعني هو ارتفاع سعر المازوت بتوقع بيأثر أكثر من ارتفاع سعر البنزين على كل المعيشة. هلا قلت الناس، وبالنسبة يعني كمان في تكاليف ثانية بالنسبة للصيانة. يعني الصيانة هلا أول امبارح كان شغلة نزوية قيمتها 10,000 ليرة، 250,000 تقريبا كلفتني. غليت يعني 500 حسب إذا مشوار بعيد 1000. يعني 10,000 زيادة بدك تقولي. كنت ضبيتهم على طرف أنا، كنت العشرة اللي بدي أحطها كنت حطيتهم على طرف، لميتهم يعني. هلا ما بقى فيني لم. من العالم حسب، والله في بعض الأحيان بتدفعوا العالم زيادة، بعض الأحيان ما يدفعوا زيادة، حسب هيك. أنا من ناحيتي ما فات الإجراء، بس خف المربع على الأول إجباري حكما يعني.